بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. النهاردة حلقتنا سريعة لأي حد شغال في الويب ديزاين. ازاي بسرعة في خلال 30 ثانية اقدر احول اي CSS عندي، اي ستايل انا عملته لموقع، ل RTL، لتنسيق بيدعم اللغة العربية من اليمين للشمال بدل من الشمال لليمين. دلوقتي لو اخدنا مثلا البوت ستراب كمثال ورحنا للاكزامبلز بتاعته ورحنا اكتر حاجة هتكون واضحة عليها الكلام ده كله، ورحنا للجريد، اخدنا الصفحة دي كاملة واخدناها لصفحة عندنا في الكمبيوتر. ادي بلوج وادي البوت ستراب وده الجريد نفسه. ان لو عملنا هنا فيو بيج ريسورس هنلاقي ادي البوت ستراب وهنا الجريد نفسه، ادي الستايل بتاع الجريد. اخدنا الاثنين وحفظناهم على الجهاز. دلوقتي ازاي نعمل RTL في 30 ثانية؟ هنفتح الصفحة بتاعتنا وادي البوت ستراب ربطناها وادي الجريد، وهناخد البوت ستراب نفسه كنترول A كوبي، وهنروح نفتح هندور على RTL CSS في جوجل. هنلاقي اول موقع اهو، هنخش عليه هنلاقي RTL CSS اونلاين هنا موجودة. هنختارها بكل بساطة ونحدد كل ده كنترول V. ادي البوت ستراب وادي ال RTL بتاعنا طلع هنا. هناخد كل ده كوبي، ولو رحنا هنا عملنا ملف جديد قلنا له مثلا RTL.css وعملنا بيست سيف، حفظنا الملف، ونروح هنا نربط ده. هنبدل مثلا بوت ستراب بال RTL. قبل ما نعمل سيف لو بصينا هنا للسايت اهو، ده اللي موجود عندنا على الجهاز، او عملنا ريفرش هو ده اللي موجود من الشمال لليمين. تعال هنا نقول له سيف RTL، حددنا الستايل بتاعنا ال RTL. هنعمل هنا ريفرش هنلاقي الموقع كله اصبح من اليمين للشمال في 30 ثانية وببساطة، بدل ما نقعد ندور. الصح ان احنا نبقى عارفين ازاي نغير الكلاس نفسه بدل الليفت رايت، سواء فلوت سواء اي كونتينر موجود. لكن الموقع ده سهل علينا، بعد ما اخلص الستايل كامل اقدر اعمل له RTL بسرعة وببساطة، يسهل عليا وينجز عليا في الوقت. ويا رب تكون معلومة تفيد اي حد يشوفها، وشكرا لكم لمتابعتكم. السلام عليكم.